والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أما بعد، الاسم أخيكم في الله محمد عبد العاطي محمد موسى، قارئ للقرآن الكريم من جمهورية مصر العربية، محافظة الأقصر، مركز أرمن، صعيد مصر. وجئت لزيارة هذه الجامعة الحنفية الغوثية، فما وجدت أسرني من تنظيم مباني وتنظيم دراسة وتنظيم فصول، ما شاء الله شيء جميل. والدراسة فيها تشبه عندنا في مصر الكتاتيب، فكانت زمان الكتاتيب تعلم القرآن الكريم بنفس الطريقة، فما شاء الله حاجة جيدة جدا جدا. نسأل الله تعالى أن يبارك فيها وأن يبارك في القائمين عليها من إدارة ومحفظين وعلماء وكتاب وتلاميذ، وأن يجعلها في ميزان الحسنات. وجزاكم الله خيرا لحسن الاستقبال وكرم الضيافة، ونسأل الله لكم التوفيق الدائم إن شاء الله. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا.